الامراة المكافحه، صوبنا لها جوج ناموسيات. اليوم غادي ندوروا واحد الجولة على المحل ديال ال tapisserie. حنا كنصوبوا ال tapisserie رقم واحد في الجودة وفي la qualité. اليوم جيتو مع المحلات ديال واحد السيده، اللهم بارك، بنا نصوبوا لها تحية لها من هذا المنبر، الامراة المكافحه. صوبنا لها جوج ناموسيات اللي جاو داكشي معتبر، داكشي جا هائل. بالنسبة للناموسيه كما خدمناها تبارك الله، كما تتلاحظوا بهذا ال câble réseau، البانوات جاو بهاد التحفة فنية. بالنسبة للكريسي تبارك الله كي جا داكشي جا زوين. تنصوبوا بحال هكا الجلسة الملكية كتجي زوينة كما بحال هاد المنظر، اللهم بارك، بال bouclette. راه تنصوبوا les canapés كما وعدكم خوكم المحجوبي. جي مرحبا بك لاله. سيدي مولاي، رقم الهاتف ها هو، اللي بغى شي حاجة يتواصل مع خوه. نعت اخر الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتواجدوا في مراكش شارع العيون. بالنسبة للناس اللي جاية من الاحباس تيجيو tout droit تلقاو اتصالات المغرب، حنا en face معاهم. بالنسبة للناس اللي جايين من فران تراب من المحاميد تيجيو tout droit تلقاونا à droite en face مع اتصالات المغرب. النعت واضح وبين، مفروشات محجوبي ترحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله.